من قلب ديال المدينة كنعطيك شقه في R+2 بمساحة ديال 90 mètres carrés وبثلاث غرف. شقه غزاله ب finition غزاله، خليكم معايا نكتشفوا. شقه كتجينا بمساحة ديال 90 mètres carrés، فيها ثلاث غرف، كتجيب finition غزاله ما شاء الله، من قلب المدينة وبثمن جد مناسب، غير 68 مليون وبالدعم. هاد l'appartement هادي كتجينا في R+2. Donc اول حاجة نبداو بها هي الدخلة ديال هاد l'appartement هادي اللي هي هادي. Donc كندخلو كنلقاو الصالون ديالنا اللي غزال ما شاء الله وكبير. عندنا la cuisine اللي كتجي bien équipée، فيها الفران، ال plaque و la hotte. الثمن ديال هاد l'appartement 68 مليون بالدعم، مساحة ديال 90 mètres carrés، موقع القنيطره Le Vallon، كتجي ثلاثة ديال الغرف. عندنا ال salle de bain ديالنا هو هذا، والغرفة الثالثة ديالنا هي هذه. Donc الناس اللي intéressés يتواصلوا معايا على الرقم اللي نخلي لكم في la vidéo. ما تنساوش ديروا j'aime، commentaire، خليو لي فيه الراي ديالكم على هذا l'appartement كيفاش جاتكم، ونشوفكم في فيديو جاي ان شاء الله.